أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أطيعوا الله والرسول. قل أطيعوا الله والرسول. قل أطيعوا الله والرسول. قل أطيعوا الله والرسول. فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. إن الله اصطفى آدم मत करिए, ونوحا मत पूरा करें. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض. ذرية بعضها من بعض. ذرية بعضها من بعض. ذرية بعضها من بعض. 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 والله سميع عليم. والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا. إذ قالت إذ إذ قالت قالت إذ قالت إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا. إذ قالت امرأة إذ إذ قالت قالت امرأة إذ قالت امرأة إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا. إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني. إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني. إنك أنت السميع العليم. إنك أنت السميع العليم. بعد शुरू से पढ़िए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. قل أطيعوا الله والرسول قل أطيعوا الله والرسول. فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين إن الله اصطفى إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم ذرية بعضها من بعض والله سميع والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إذ قالت عمران رب إني إذ قالت امرأة عم- إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم إنك أنت السميع العليم.